قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهارده عن شاب وسيم وغني بيسافر بس بيرجع بعد 10 سنين وبيتقابل مع حبه القديم وبيحاول يبين ده ليها ويحبوا بعض من تاني. فيا ترى يقدر يعمل ده ولا لا؟ ده اللي انا اعرفه. بس لأول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير. ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ مع هونغ اللي بتكون بتجري بس يونغ بيروح يلحقها قبل ما تتأذى على طول وبيطمنوا على بعض علشان هما كانوا هيتقابلوا اصلا وبيخافوا على بعض كتير وان مفيش اي زعل حصل بينهم وبيتأسفوا لبعض هما الاتنين وخصوصا هي علشان كانت متضايقة وما عرفتش تثق فيه فبيطمنها وهي بتعترف بحبها واعجابها وهو كمان وبيفضلوا يتجادلوا على مين اللي بيحب التاني اكتر. فبيروح يوصلها وبطار دلان ياكل معاها وبيدخل بالفعل فبتروح تدفيه من البرد ده وبيخططوا ياكلوا ايه وشايفه انه بيقرب منها كتير وعلشان كده بيقرر ان هو اللي يروح يطبخه وبتكون مرتبكه منه جدا خصوصا انهم جنب بعض على طول. فبتروح تاكل معاه وهي متابعاه في كل تحركاته وبياكلوا سوا وشايفه انه بيقدر يعمل كل حاجه وكويس وعايزه تعرف كان ايه اللي بيحصل وهو في امريكا ومش عايزاه يسيب شغله فبيعرفها بالحاجات اللي بيعملها واللي عاوز يعملها هما مع بعض وانه يكون معاها على طول ويعملوا كل حاجه سوا وان مش عاوز يمشي وبيسيبها خالص وبيفرحوا. بس فجاه بيقع وهي فوقه وبتكون شايفه ان اللي حصل ده صدفه وبيقرر يبوسها ويفضلوا مع بعض شويه. فهنا سيون بتكون قاعده حزينه وهونغ بتتكلم على انها مش عايزه ترجع كوريا تاني ابدا واجبرته على ده علشان اكيد يتاذى كتير وسيون بتخطط تعمل حاجه. فبيعدي اليوم مع يونغ اللي بيكون نام عند هونغ وبينزلوا سوا وفجاه سيون بتكون موجوده وبيتصدموا وبتفضل مش طايقه هونغ خالص وعلشان كده بيهون عليها المعامله الوحشه دي وبتروح عشان تودعه. فبيمشوا ورا بعض وسيون شايفه في انها بتتابعها وعلشان كده بتجري وبتقرر هي اللي تروح قدامها وبيفضلوا يتنافسوا مع بعض وسيون مش عايزه تندهب امي خصوصا انهم مشتركين في كل حاجه وهي انهم بيحبوا يونغ وبتكون بتتعامل بشكل غريب وبتمشي على طول وبتشوف انها بتشتغل جنب شركتهم وشايفه في ان ده القدر. فبنروح ليونغ اللي بيتقابل مع صاحبه ده واللي قرر انه ما يرفضش العرض بتاعه ويشتغل معاه على طول ومش عاوز يعمل مع اي حاجه. ومن هنا بايك بيكون متضايق على سيون عشان يروح يشتغل مع شخص تاني وده يعطل العمل طبعا وبيكون متضايق جدا. فبنروح لزميل سون اللي عاوزين انه يرتبط ويتجوز ومش بيعرف حد انه في علاقه وطبعا جيب بتتضايق وبتقرر تروح عشان تكلمه ومش عايز انهم يخلوا الامر سر اصلا وبيكون اعتراض على ان الكل هيعرف ومش فاهم ده هيحصل ازاي وجيم مش عايز انهم يخبوا ده. وفجاه الطلاب بيجوا وبيعملوا انهم بيتخانقوا على طول وبيمشوا. فبيعدي الوقت مع يونغ اللي بيفضل مركز على هونغ هي بتقرا وعلشان كده بتتكسف وبيفضل مركز فيها على طول وبيقرر في انه ينام معاها شويه وهي بتركز فيه وبتفتكر قبل 11 سنه وقت ما كنا في المدرسه وهي بتخطط تعمل ايه خصوصا انها بتحب الرسوم المتحركه وبتشوف يونغ هو بيلعب ومش عارفه ازاي يكون رياضي ويقع في حفره كده وبتفضل شايفه انه كويس جدا وبتعجب بلعبه وانه بيكسب على طول وفي كل مره بتكون فيه وبتشوفه بتفرح جدا وبتروح توري رسوماتها اللي ناويه تدي ليه بعد ما تبقى مخرجه رسوم متحركه. ولما الاشخاص بيجوا بيخفوا على طول ومش عاوز انهم يشوفوهم مع بعض ومن هنا بيركزوا بعض هما الاثنين علشان الاشخاص دول بيتكلموا عليها بشكل وحش وبتفتكر ده وبتفرح انه كان خايف عليها من زمان وبتلمسه وعلشان كده بيفوق وبتعرفه في انها افتكرت حاجه من الماضي ولما بيكون عاوز يعرف بيضحكها وبيعترفوا بحبهم لبعض على طول. فبيعدي اليوم مع هونغ اللي بتفوق وبتلاقي في ان السما بتثلج وبتتبسط جدا وفجاه سيون بتجيلها وبتفكر في انه يونغ وعلشان كده بتدخلها وهي مستغربه منها جدا وهي بتشوف البهدله والقصص اللي عندها وبيكون مش عندها حاجه تقدم ليها وعلشان كده بتديها الظرف ده اللي عايزه توقعه وعلشان كده بتقرر تشوفه وتتصدم. فبنروح ليونغ اللي بيشوف شنطه سفر سيون وبتقرر انها ترجع لامريكا وبتروح تعرفه انها انتقلت مش بسبب ابوه بس بسبب الامكانيات اللي شافتها هناك وعايزاه يروح معاه وياخد قرار خصوصا انه كان بيحل كل حاجه لنفسه وعايزاه يرد عشان ده يبقى محامي وناويه ترفع ضده قضيه علشان ما قبلتش استقالته وعايزاه يرجع عشان الوقت بيعدي وبيخسروا مال بسببه وبتعرفوا ان اهم حاجه عندها هي العمل ومش ناوي يتخلى عن رايه وبتحطه في حيره على طول. فبنروح لهونغ اللي بتروح العمل وهي حزينه جدا وبتفتكر وقت ما كانت مع يونغ في اي مكان بتكون فيه اصلا ومن الواضح ان سون قالت لها حاجه بتخليها حزينه وبتفتكر ان يونغ راجع كل حاجه وبتعرض لها في انها تيجي معاها لامريكا وتكون مع يونغ هناك بس هي مش عارفه ازاي تثق فيها اصلا وسيون بتكون بتثق في يونغ عشان هي ويونغ يدخلوا في خناقه على طول وان لو يونغ مشي مش هيرجع لفتره كبيره وبتقرر في انها تيجي وبتعرض ده عليها في انها تسيب كل حاجه وبتخيرها ما بين انها تكون هنا وما بين انها تختار يونغ وتيجي معاه اصلا. وفجاه بتشوف كيم وبتستغرب انه موجود في البرد ده وعلشان كده بتقرر انها تعزمه على الطعام على طول وبتقرر استخدام البطاقه دي وبتروح تعرفه انها ممكن تروح لامريكا وبيكون معارض بس هي بتفكر في رؤيه العالم الخارجي وانه يكون عامل ازاي وعلشان كده بيوافق ولما مفيش حاجه نجحت ممكن ترجع اصلا وعايزه تاخد رايه وعلشان كده بيقول لها في انها كده تمشي اللي في دماغها وعايزه تفكر في كل حاجه بشكل احسن
وبتاخد قرارات كويسه، وهيبقى فخور بقى على طول وبيفرحها، وبتعرفه في ان حبيبها ده وهيونغ الشاطر، ومش عارف ازاي يكون مرتبط بيها اصلا، ومش عارف ازاي يكون معاها كده عادي. فيونغ بيروح يودعها، وبتعرف انها اتكلمت مع هونغ ومستنيها في انها تشوفهم في امريكا، وعلشان كده يونغ بيروح لهونغ ومش بيلاقيها طبعا، وعلشان كده بيروح يدور عليها في كل مكان، بس هي هنا بتوصل وبتروح تفكر في اللي حصل، ومش عارفه تاخد اي قرار، ومش بترد حتى على يونغ، وتفضل حزينه طبعا. بس يونغ بيروح يشوف انها وصلت وبيطلع جري ليها، وبيكون متردد يروح ولا لا. فبيعدي الوقت مع جي اللي مستنيه وصول سون ليها، وبيكون مع كيم، وعلشان كده بتنادي عليه، وبتكون حاسه بالوحده اصلا، وبتقرر تمشي وهي متضايقه جدا، والحذاء بتاعها بيعلق، وعلشان كده بيروحوا بيساعدها على طول وبيلبسوا ليها. وكيم بيستغرب هو بقى زمايلها، وسون بيقول انها تستعد عشان مش هيخفي مشاعره من تاني، وبيروح يعرف كيم انه هيتجوز جي، وعلشان كده بيوافق على طول وبياخدها، وبيطلع يجري وما بيصدق اصلا. فبنروح لسانغبيل وهو في المطعم، وبايك بيجي وبيشوف ان باي هنا، وعلشان كده بيقرر ان يخلي بيل يساعده انه يقعد معاها، ولما بتشوفه بتكون هتمشي بس بيوقفها وعايزه تكون معاه وتخلص طعامها، هو ما بيصدق، وبيل بيروح يعرض لهم الطعام كويس وعشان يشربوا سوا كمان، وبتكون لسه فاكره الحاجات اللي بيحبها والحاجات التانية، وبيل حزين علشان الكل مرتبط معاه ده هو. فبنروح مقابله يونغ وهونغ وبتمشوا سوا، وبتكون شايفه انهم لو اتقابلوا من بدري كان هيكون احسن، وعلشان كده بيروح يعرض عليها انهم يعيشوا في امريكا علشان انا مش عارف اتخلى عنها خالص، وعلشان كده بتعرف انها بتحبه جدا ومش عايزه تسيبه وبتبكي، وعلشان كده بيهون عليها علشان كل حاجه بتحبها موجوده هنا، وشايف انه مش معاه كتير عشان يكون معاها، وهي بتتاسف ليه، وشايف ان مفيش اي حد يعرف يغيرها، وبيديها كتابها الاول عن حبها الاول علشان يلاقي ذكريات كتيره وعايزه تكمل في حلمها وبتبكي، وبيوعدها في انه هيرجع تاني ومش هيسيبها خالص، وعلشان كده بتبكي وبيحضنها على طول وبيبكي معاها. فبيمشي يروح ياكلوا وبيهتموا بيها، وصاحبة المطعم ده مش مصدقه ده، وبيبداوا انهم يحتفلوا سوا وبيتصوروا وبيعملوا ذكريات كتيره قبل ما يمشوا، وبيقضوا الوقت كله مع بعض وبيناموا سوا كمان. فبيعدي الوقت وبتعرف في جي، وبيفكر ياخد كام شهر لغايه ما يرجع تاني، وهي مش عارفه ازاي تخليه يعمل كده اصلا، وبتكون عايزاه تروح لامريكا معاه بس بترفض عشان كل حياتها هنا، وبتقرر هونغ انها تستناه خصوصا انها حبته كتير، وبتحاول تفرحها عشان ياخدوا اجازه سوا. فبيروحوا يخرجوا وجوسون ويونغ اللي هيفضل 10 ايام قبل ما يمشي، وبيتجمعوا كلهم سوا. فبايك بيكون ماشي مع باي اللي بيساعدها قبل ما تقع في التلج، وبتكون فاكره امتى ارتبطوا وبيفرحوا سوا. فجي بتشوف ان كل ما حبه الاول حاليا، وبيل اللي مش عارف ان حبه الاول وناوي يشوف حبه ده واللي هيقابل البنت دي في مره، وبتفضل يجي تدلع على سون، بس سونغ بتتاسف ليونغ انها مش هتيجي، وعلشان كده بيمشي وبيروح يرن عليها وهي في العمل اساسا وسهرانه ومش بترد عليه. فبيروح يتكلم مع سون على انه ساعد في مقابلته لهونغ برضه وبيفرحوا. فبيعدي الوقت وبيكون مسافر، وهونغ لسه ما جاتش ومش عارف هي فين، بس بيل بيودعه على طول وبايك كمان بيودعه وبيمشي. فبنروح لجون اللي بيكون بيعطي محاضره لطلاب كيم وهو متابعه وزعلان، وده علشان يونغ مشي من غير ما يودعه، وبيكون فرحان بتواجد سون معاه. وجون بيفكر في كتاب القصه بتعبر عنه، وجا شايفه في انه لسه زي ما هو وهيرجع طبيعي من تاني. فبنروح ليونغ وهو مستني الطياره، وفجاه يونغ بتجيله وبتكون قررت انها تسافر معاه اصلا لامريكا، ولما بيشوفها بيتصدم من قرارها ده، وعلشان كده بيحضنها، ومن هنا بيبوسها على طول عشان فرحان بتواجدها معاه، وبيفتكر زمان وقت ما كانوا في المشفى وشافها صدفه، وهي بتكون شايفه في ان الصدف اوقات بتكون مدخل لحياه بين اتنين ملهمش علاقه ببعض، وان بالمواقف اللي حصلت وكل صدفه اكيد في قرار بين اتنين، والحاف انه كان اتجبس بسبب انقاذها اصلا، وانهم وقعوا في حب بعض من زمان اساسا. فبيكونوا رايحين سوا فرحانين انهم هيكونوا مع بعض خلاص. وقصتنا بتخلص علينا مع انتظار مسلسلات تانية جميله جدا. تابعونا، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس حلوين علشان يوصل لكم المسلسلات التانية كتير. سلام.